هنا في تمري. شوف الباب، بيعملوا كل شيء تقليدي. ده الباب بتاع زمان، يعملوا باب صغير جوه الباب الكبير. والمقبض اهو. المشاهد رائعة يعني ده طبعا اوتيل حديث، لكن اللي يعملوا التفاصيل تقليدية، وجوه يبيعوا الحاجات التقليدية بتاع المنطقة، العسل والأمل والحاجات دي. هنا جوه هنا برضو يبيعوا المنتجات التقليدية اللي هي بتاع المنطقة في تمري. لكن تشوف مثلا البنان طبعا تحت زي ما شفتوه وصورناه. انما بيعجبني دايما التفاصيل دي، انهم يهتموا بالتفاصيل دي. الازاز الملون، الباب الخشب القديم، باب الدار بيبقى كبير عشان لو في مواشي ولا حاجة ولا كلام من ده، لكن الباب الصغير ده لأهل الدار وللسكان. من التفاصيل اللي احب دايما اشوفه يعملوا الحجر، تفاصيل سوسية تقليدية جميلة جدا. نشوفكم على خير. هنا منتجات التقليدية للمنطقة في تمري وفي سوس عموما. هتلاقوا المنتجات التقليدية من عسل، من أملو، زي ما يشرح لنا الحاج. تعرف الحاج بالاسم؟ ان شاء الله. انا دابا راني نحال. سميتي مناصر. اهلا وسهلا. ولكني الناس يقولوا لي بورويس. اهلا بيك، اهلا بيك. بورويس. مرحبتين، متشرفين. وانا هذا الميدان درته في اوروبا. ما شاء الله. انا فين تعلمت هادشي ديال les produits cosmétiques والعسل، la gelée royale، la propolis، حبوب اللقاح. نعم، وهنا بتنتجوه من المنطقة هنايا ده؟ هنا بلادي، هنا فين زدت. نعم، وجيت من اوروبا؟ جيت من درته. اوروبا، خدمت هنا. ما شاء الله. درت المحلات ديالي هنا، وهنا فين تنخدم. نعم، الانتاج العسل بانواعه، ليمون. الليمون نجيبوه من القردان، من هواره. عسل الليمون يجي من هواره. عسل الدغموس يجي من ايت بعمران. عسل الزعتر من إداوتنان، من نجيبوه من إداوتنان إيموزار. ايوا عسل اركان في هذه المنطقه. هنا عسل ارجان. انا عسل اركان. والكاليبتوس في الناحية ديال اكادير المزار. هذه هي الانواع اللي موجودة هنا. هذه هي الانواع اللي موجودة هنا. ولا الخروب نجيبوه من إيدا وبوزقه. والاملو؟ املو نصوبوه صوبوه حنا. هنا. راه ماشي كاع تشوف فين نصوبوه. نصوبوه باللوز البلدي وبالزيت اركان وبالعسل. اركان حنا نصوبوه روسنا، ما نشريو اركان. غادي نوريكم كلشي البلاصة فين نصوبوه. هنا. انا تحت غادي نهودو نوريكم. وهذا الشيء ديال les produits cosmétiques راه نصوبوهم حنا. انا تعلمت هذا الشيء في فرنسا. هذا العناية بالبشره للسيدات. ايه، للسيدات. انا اللي نصوبو. انت اللي تصوب؟ أنا اللي ما شاء الله. نصوبو. ما شاء الله، اللي هم هذا؟ كلشي هذا الشيء اللي تشوف هنايا. ما شاء زيت الله. اركان ديال التجميل ولا ديال ال cosmétique، هنا فين نصوبوه. الصابون حتى هو نصوبوه. الصابون. هذاك الصابون bio. طبيعي. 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 كاين القطران، كاين النيله، كاين كل شكل، وديما فيه 5% ديال زيت اركان. هذاك ديال اسمو ديال النعناع. يعني الصابون هنا ده ديال هذاك bio. bio، هذا ديال النعناع. هذاك ديال النعناع، هذاك ديال القطران. ما شاء الله، ما شاء الله. هذا زيت ارجان. هذاك زيت اركان ديال التجميل. الزيت ديال الماكلة خبيناه لان غالي بزاف. كنعطيوه هذا ال client ديالنا، السلعة قليله بزاف. اللي هو هنا هذا هذاك الاملو. ذوق نعملو، هذاك ذوق اركان هاملو. نعطيوك العسل اركان دار من زغنيات. بعد البنان. هاكا فاس يمكن عسل ديال ده الاملو. ديال الزعتر. ما شاء الله، ما شاء الله. هنا ده زيت الارجان. زيت الاركان. ده مشهور بالمنطقة هنا، مشهورة بالارجان. انا منطقة طبعاً في زيت سوس. اركان سوس. وده عسل الخروب. عسل حر هذاك. المروكي شبعان. نعم. المروكي شبعان. تفضل. نعم. تفضل. املو راه ما تلقاش بحال هذا املو في شي بلاصة هنا، راه املو ماشي كاوكاو، ماشي شي حاجة مزوره. ما شاء الله ما شاء الله. لا هو باين. اللوز تبارك ديال الله. الصحراء، ذوقوا بعدا تشوف واش كي داير. تبارك الله. تبارك الله. مش محطوط فيه سكر. ما فيه سكر، عسل. حلاوته حلوة. يعني العسل اللي فيه. العسل حلاوته حلوة. ايه. ما شاء الله. وده اللوز. هذا اللوز بلدي ديال اكدز، يجي من زاكوره. زاكوره. هذه اللويزه. هذيك اللويزه هذيك. ما شاء الله ما شاء الله، شيء رائع. نشوف المكان. يلا بسم الله. شكرا اختي، الله يحفظك. هذا ملي كان رخيص، كان رخيص، دابا هذا قليل ما كاين. هذا كيدير دابا 3200 كيلو، 160 درهم. هنا المرحلة الأولى من الأرجان. المرحلة الأولى راه المرحلة الأولى هي هذه. دابا هذا إلا بغينا أرجان ديال التجميل، ديال التجميل كيدوز ماكينة بوحدها، الزنين ما كيتقلاش. وإلا بغينا ديال الماكلة كنقليو هذا الزنين. وخص المرأة اللي تعرف تخرج أرجان كتخرجو بالماء دافي باش كتخرجوا، ولكن خصو يدوز في هذيك الرحى، خصو يطحن هو الاولى اللي المراة تخرجوا. بعد الطحن في هذه طحنوا في هذيك. ها اسمو هذه كتسمى تزقموت. le tourteau اللي يقولوا ليه بالفرنسي. يعني يهبط الزيت بوحده. ايه. ويطلع اصل هذا ويخرج الزيت بوحده. تطلع هذه. هذاك يطلع يتعطى البهايم. يعني هذه بتطلع المفروض بيكون سردة فيها زيتها فيها كل حاجة. إيه، تفضل هي تعملها بايديها، ينزل الزيت ويبقى ده علف يروح للبهايم. ما شاء الله ما شاء الله. هنا هذه كيقليو فيها اسمو اللي كيقليو فيها هذاك الزين. ده اللي كتقلى الاكل خص. نعم نعم، دي اللي بيتحمص فيها الارجان ده. إيه. بيتحمص فيها عشان يبقى سهل طحنه. هذا الرحي. دي الرحى. يطحن زنين. دي اللي كانت زمان باليد، دلوقتي طبعا بقت ماكينة. بكري يدوروا باليد. باليد. دابا ولات ماكينة. عندنا واحد الموتور كيخدم. نعم نعم. ما شاء الله تبارك الله. هنا لداخل زيدوها. هنا نديرو فيها ركان ديال التجميل. شتيه؟ هاد الزنين ما نقلي ما والو. اخضر. اخضر direct. ولكن 15% كتبقى في هاد اسمو ديالو. شتيه؟ اركان يمشي لهذاك السطر. كيبقى واحد 5 ايام حتى كينزل هذاك، يهبط لتحت، يترقد. من بعد كنجبدوه بالماكينه. ولكن راه كاين الفلتر ما مزيانش بزاف ديال المواد اللي كيمشيو فيه. غنوريك الفلتر. هذه نصوبوا بها الزيت ديال الشانوج وكلشي الزيوت. وهذه نصوبوا بها زيت ديال الكناري الهندية. ولكن الهندية ما بقاتش. هذا للتجميل. إيه. هذا الفلتر. باش يفلتر الورقان، ولكن راه ما مزيانش. الصراحة بزاف ديال المواد اللي كيضيعوا فيه. لان هنا راه كاينه 20 منشفة كيدوز فيها ركان، ما كيبقاش فيها هذاك الديش، ولكن ما مزيانش. ما مزيانش، فبتخليه هنا صافي خليه 5 ايام طيب لتحت. وحتى هذاك اسمو هذاك les résidus راه مزيانين اسمو. ما شاء الله ما شاء الله. هنا نصوبوا les crèmes، shampoing، ونصوبوا كلشي ال produit ديالنا. وهذا هو سميتو العسل المخلط، فيه الغذاء الملكي، فيه la propolis، فيه la gelée royale، وفيه العسل. نصوبوه هنا عندنا حنا فين بلاصة la miellerie، فين كندير العسل، ها هو. ما شاء الله، ما شاء الله. كلشي المواكن باش كنخدمو، كاين اللي يدير الشامبان، اللي نديرو les crèmes، ونديرو كلشي كاع المواد. ما شاء الله، تبارك الله. هنا نصوبو فيه الصابون البلدي والصابون الاخر، ها. هادي. لا، ماشي هنا لتحت. مش هنا تحت. ما شاء الله. هذه المادة الأولانية كتجي من ماليزيا، هي طبيعية، سميتها le palme، la souche de palme. ها هي راه made in ماليزيا. ماليزيا. وهذه كنصوبوا فيها الصابون طبيعي، نخلطوا مع الزيت اركان، les huiles essentielles، الزيوت، اسمو les huiles essentielles، ونخلطوا مع بعض الاشجار. الزيوت العطريه والزيوت الشانوج، زيت الشانوج، نصوبوا كل شيء. زيت الزيتون. ها الصابون فين نصوبوه. هذه هي المادة الأولانية باش نصوبوا الصابون. سميتها les dandelions بالفرنسي. هذه راه النخل. بحال الشمع. والإنسان إلا بغى يشري الصابون طبيعي يشري أما الصابون ديال الطوس ولا المنجل. هذا طبيعي. هذاك طبيعي. وفرنسا تشري الصابون de Marseille هو الطبيعي، ما هذوك الصابونات الاخرين راه فيهم المواد الكيماوية. انا راه نخلطو مع الزيت اركان، les huiles essentielles، زيت الشانوج والخزامه، المهم كلشي الزيوت اللي نخلطو معاهم. والقطران. ها فين نصوبو الصابون. هذا الصابون بزيت اركان بوحدو. أرجان. ها les machines باش نصوبوا الصابون. تصوب الصابون هنا، تحط المادة الأساسية وتتخلط بالزيت. تخلط ثلاثة الخطرات. من بعد كتبدل اسمه، كدير ال moule، هذا هو ال moule، ها الصابونه فين. الصابونة هنا بتطلع، تتحط على هذا، تتقطع. كتحط هذا، هذا عبار وكيقطع. يعطي 4 الصابونات، كل صابونه فيها نيشان 100 غرام. واللي بغى الصابون ديال 50 دوتيلات هذاك الشيء راه عندنا العبارات 20 غرام، 50 غرام، 70 غرام. ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله عليك يا سي الحاج، شكرا ليك. ما كاين حتى مشكل. الله يكرمك، شكرا جزيلا.